السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هنكمل تعليمنا في الباوربوينت. نفتح ملف جديد زي ما احنا شايفين كده، ونكتب مثلا عنوان العرض، ونيجي مثلا ادي هنا. احنا هنا العنوان ده مكتوب في تكست بوكس، واللي هو الخط نفسه، عشان في جزئيتين، عشان دول هنبدأ نشتغل على الفورمات بتاعتهم. هنا لو بصينا هنا في حاجة اسمها الاي في دي، تعمل لوز بس للعرض زي ما شايفين كده. الفونت بيتعمل ازاي، او تايب قليل، وهو طبعا هنا ده النورمال بتاعه. وفي هنا اللي هو المحاذاة بتاعته، ده الافقي. لو احنا عملنا كده هيبقى رأسي، لو عملنا كده روتيت بس ماشي 270 درجة، وهكذا. وفي طبعا مور اوبشنز هنتكلم عليها. وفي هنا يبقى في توب، يبقى ميدل، يبقى بوتوم، وفي مور اوبشنز. اول ما تيجي تدوس على مور اوبشنز هتلاقي فيه، هتفتح لك كده من على اليمين في تكست اوبشنز وفي شيب اوبشنز. الشيب اوبشنز ده قصده التكست، اللي هو التكست بوكس اللي بره ده، او اللي هو الاطار اللي شايفينه ده. وفي التكست بوكس هنتكلم على اللي هو اللي هي عنوان العرض، زي عنوان العرض اللي بنتكلم عليه. طب التكست بوكس نفسها فيه 3 حاجات: في التكست بوكس، وفي الافكتس او التأثيرات، وفي اللي هي الالوان والاطار الخارجي. نتكلم ادي اول حاجه التكست بوكس. زي ما شايفين فيه هنا، ادي الفيرتيكال الاين اللي هو المحاذاه الافقي، زي ما عملناها من فوق. ممكن طبعا نعملها من تحت او نعملها من هنا يعني. وفي التكست دايركشن اهو، ان احنا برضو زي ما عملنا كده من فوق، اللي هو تبقى افقي او تبقى رأسي. في حاجه اسمها ريسايز شيب تو فيت تكست، او ان هو يرجع يعمل الشيب نفسه، يعمل له اعاده حجم ليه عشان يبقى على قد التكست. لو احنا عملنا كده هيبقى زي ما احنا شايفين كده، هيقل على قد التكست اللي موجود. وفي نرجع هنا في الليفت مارجن، اللي هو الهامش اللي على الشمال. لو احنا دوسنا عليه كده زودناه قللناه، وبرده اللي على اليمين كذلك. ولو في الهامش اللي فوق التوب، وادي البوتوم ان احنا نعمله زي ما شايفين كده. ده بالنسبه للتكست بوكس. في هنا تكست فيل او الاوتلاين. عندنا تكست فيل، احنا دلوقتي بنتكلم على عنوان العرض اللي هو التكست نفسه. ممكن حتى نكبره شويه كده، نعمله بولد عشان نشوف بس المؤثرات اللي عليه. في طبعا نو فيل دي يعني ملهوش لون. طبعا ده مش منطقي، فاحنا هنحط له لون. ادي السوليد فيل، اللون اللي احنا موجودين عندنا. طبعا ممكن نختاره من هنا او من فوق زي ما شايفين كده طبعا. ممكن من تحت هنا نختار اللون اللي احنا عاوزينه. وفي ترانسبيرنسي اللي هو الشفافية، نقدر نزودها نقللها وهكذا. وفي حاجة اسمها الجريدينت فيل. الجريدينت فيل دي يمكن اتكلمنا عليها في الفيديو السابق، ان ممكن يبقى في عندنا 2 او مؤثرات متداخله زي ما شايفين كده. ممكن نختار ده كده، وتبدا هنا تختار ادي الستوبس بتاعها، ودوت انا عايزه اخليه مثلا لون اصفر، ونبدا نتحرك الاتنين مع بعض ونزوده او نقلله. هنا هتزود ستوب تاني، هنا احنا مسحناه، عايزين نزود هنزود من هنا، والستوب ده نخليه اللون اللي احنا عايزينه. طب انا عايز مثلا واحد تاني واعمله هنا مثلا، واخلي اللون دوت مثلا، وهكذا. وابدا ان انا اغير في الستوبس الموجوده، والبوزيشن بتاعتها فين، ويتحرك ازاي، يا اما من هنا يا اما من تحت، والشفافيه بتاعتها، ودرجه الوضوح، وهكذا. في حاجه اسمها، نرجعه تاني، ادي السوليد فيل. وفي حاجه اسمها جريدينت فيل. جريدينت فيل دي قصدي البيكتشر او تكتشر فيل. البيكتشر تكتشر فيل دي يا اما تختار هنا زي ما شايفين ادي الباترن اللي احنا عايزينه او التكستشر اللي احنا عايزينه اهو. ومن هنا تقدر ان انت كمان تتحكم في درجة اللي هو شفافيته. وتقدر كمان هنا، هي مش واضحة بس شوية هنكبرها اكتر شوية عشان تشوف المؤثرات بتاعة الاكس والواي والزد عليها. زي ما شايفين بص تتحرك ازاي، والواي دي جوه التكست نفسه اللي هو التكستشر نفسه، وحتى السكيل بتاعتها. وفي اللي هو لو بنتكلم على اهو ادي زي ما احنا شايفين كده بتتغير.
وادي الالاينمنت دي جوه التكست نفسه اللي هو الباترن اللي احنا مختارينه. حتى الميرور اللي احنا بنختاره ده برضو جوه، بصوا التأثير اللي بيتعمل فيه زي ما احنا شايفين. ده التكستشر. وفي البيكتشر بقى ان احنا ممكن التكست نفسه ندخل فيه صورة. يعني انا لو جيت كده اخترت فايل مثلا، افترضت هنا هجيب صورة، اخترنا الصورة دي مثلا، قلت له انسيرت. بص العنوان، عنوان العرض، الكلام نفسه بقى اللون بتاعه صورة. وطبعا هنا برضو نقدر ان احنا نوضحها او لا. وفي طبعا احنا ممكن كمان من اونلاين لو احنا قاعدين ما عندناش الصورة اللي احنا عايزينها، لو افترضنا مثلا كتبنا هنا سماء مثلا وعملنا انتر، اخترنا نوع اللي شايفينه قدامنا، اخترنا ده مثلا وقلت له انسيرت. زي ما شايفين بقى اللون بتاع عنوان العرض او الفونت نفسه بقى عبارة عن صورة. ده بالنسبة للتكست فيل. في تكست اوتلاين. الاوتلاين ده اللي هو حوالين التكست زي ما شايفين كده، ادي ممكن يكون سوليد يعني يكون خط بس، ادي ونغير اللون بتاعه برضو نفس القضية. وبرضو الترانسبيرنسي بتاعته اللي هو الشفافية، والويدث بتاعته ان احنا نزوده او نقلله. وكمان نقدر نحدد، ممكن يبقى بالشكل دوت، نكبرها برضو يعني شوية كده، نقدر نحدده برضو زي ما شايفين اي حاجة من ديت. وفي حاجة اسمها داش تايب، بدل ما انا اخليه خط انا ممكن اخليه داش او نقط زي ما احنا شايفين. وادي كمان اللي احنا بنختاره دوت برضو، لو كبرناه اكتر شوية هتلاقي ادي كل المؤثرات اللي احنا بنعملها زي ما احنا شايفين. ده بالنسبة للسولid لاين. وفي جريدينت لاين برضو نفس القضية، لو احنا اخترنا برضو في ادي لونين مختلفين زي ده مثلا افترضنا كده، واللون التاني مثلا افترضنا ان هو بقى كده، ادي زي ما احنا شايفين اهو، نقدر نغير فيه بحيث ان انا ادي الاوتلاين بتاعي اغير فيه زي ما احنا شايفين. وبرده ده البوزيشن والترانسبيرنسي بتاعت اللي هي الستوب اللي انا بختارها، ان انا اقدر ان انا اخليها غماءة افتحها وهكذا. ده التكست اوتلاين. في حاجة اللي هي تكست افكتس او تأثيرات اللي هو بتاعت الفونت. نخليه بس كده الفيل نفسه عادي تكست اوتلاين، هنخليه نو وخليه عادي سوليد عشان بس نشوف التأثيرات بتاعت اللي هي التأثيرات بتاعت الخط نفسه. في عندنا بقى زي اللي احنا شايفينه في الشادو والريفليكشن والجلو وهكذا. انا هنبص اول حاجه الشادو هنا هتختار مثلا اي شادو. في حاجه اسمها شادو اوتر يعني خارجي زي كده. بص عطى خارجي اهو، عمل زي ظل من الخارج، وهو ممكن نخليه بقى اللون طبعا اللي احنا عاوزينه، مثلا لا خليه اللون كده مثلا. وان احنا برضو ان احنا الشفافية بتاعته والسايز بتاعه نكبره او نقلله، والبلاير بتاعته اللي هو درجة الوضوح زي ما احنا شايفين. وادي الزاوية بتاعته بص زي، والديستانس اللي هو المسافة ما بين الشادو او ظل الخط ما بين الخط نفسه. في الاخر طبعا لو احنا عايزين كده نعمل مفيش شادو خالص، نو شادو. ده بالنسبة بقى احنا قايلين فيه اوتر وفي انر. لو انت اخترت انر هيبقى جوه اهو، ونختار مثلا الشادو نخليه مثلا لون كده عشان نشوف تأثيره. بص بقى جوه الفونت نفسه، وبرده التأثيرات اللي احنا بنعملها ودرجة الشفافية والديستانس اللي هو درجة اللي هي البعد بتاعته. ده بالنسبة للشادو. وكده نو شادو. ادي الشادو. في حاجة اسمها الريفليكشن او الانعكاس. الانعكاس ده افترض ان انا عايز اعمل له انعكاس كده، بص الشكل بتاعه. الانعكاس برضو درجة الوضوح اهيت، والسايز بتاعه برضو، وبرضو درجة اللي هو البلاير بتاعته، والديستانس اللي هي المسافة بينه وبين الخط نفسه. ده الريفليكشن. وطبعا ده ممكن برضو نختار حاجة تانية ونتحكم في الخصائص بتاعتها زي ما احنا عملنا. وفي الاخر ادي نو ريفليكشن مثلا، ونيجي نعمل الجلو. الجلو ده بيبقى زي وميض كده حول الخط. مثلا انا عايز اعمل كده، بص زي ما احنا شايفين ادي
وبرضه بنقدر نغيره بدل ما اصفر نخليه احمر كده، والسايز بتاعته نكبرها نصغرها، ودرجة الشفافية. ادي ده بالنسبة للجلو. برضه لو ضغطنا كده نو جلو، مفيش جلو. وفي السوفت ايدجز، السوفت ايدجز دي هتبان مع الشيب لما نيجي نتكلم عليه. احنا كل ده في التكست اوبشنز. في حاجة اسمها 3D فورماتس في البي ليفل، ادي زي ما احنا شايفين كده في البي ليفل اللي هو التوب اللي فوق، وفي اللي تحت اهو. نختارنا مثلا ده كده، بص الشكل يعني يمكن كمان لو كبرناه اكتر شوية توضح اكتر شوية. ادي. ونقدر هنا برضو الويدث نغير فيه والهايتس، وفي بليفل بوتوم برضو نغير في الهايتس والويدث بتاعته. وفي حاجة اسمها الدبس بتاعه، هو عامله هنا اللون الأبيض، ممكن نعمله مثلا لون أحمر. الكانسر مثلا نخليه اللون الأصفر زي ما انتم شايفين كده التأثيرات اللي هيبقى فيه. وفي حاجة اسمها هنا الماتيريال، نختار برضو الشكل زي ما احنا شايفين بيتغير ازاي. وفي اللي هو اللايتنينج برضو، ادي في الكول والورم والسبيشال، الثلاث المؤثرات اللي موجودة. طب احنا ناخد مثلا دوت، بص التأثير بيتغير وبرضو زي ما احنا شايفين. وفي بعد كده ده كل ده 3D فورمات. في حاجة اسمها 3D روتيشن، ادي 3 روتيشن صغرها بس، نصغر ده شوية على اساس توضح بس شوية الروتيشن اللي احنا هنعملها مثلا. ادي 3D روتيشن، تختار ده مثلا كده كده مثلا، برضه نخليه كده مثلا. وتيجي هنا ادي اللي احنا بنعمله فوق ده بيأثر على الاكس والواي والزد، الثلاث ابعاد بتاعت ال 3 دي. ممكن نغيرها من هنا زي ما احنا شايفين. ممكن نغيرها من ادي الارقام عشان لو عايز اكتر تحديدا شويه اقدر ان انا اعملها كده. وادي الواي برضو من هنا او من هنا، والزد برضو زي ما احنا شايفين اهو. والبرسبكتيف اهو زي ما احنا كده شايفين نقدر ان احنا نعملها اهي. روتيت. في حاجة اسمها ديستانت، مسافة من الأرضية بتاعته. لو أنت عملت كده وفي الآخر لو أنت ما عجبكش ده كله اعمل له بس ريست يرجع تاني زي الأول. ده بالنسبة للتكست افكتس. في بقى نخش على الشيب اوبشنز. احنا عملنا كل ده التكست اوبشنز. الشيب اوبشنز هنا هنتكلم على الشيب نفسه، اللي هو في اللي هو الإطار أو المستطيل اللي فيه العنوان اللي مكتوب. نخش على الشيب اوبشن. في عندنا أول حاجة في السايز وفي الافكتس وفي الفيل. السايز أول حاجة ادي السايز بتاعه. لو أنا عايز أغير ادي بزود السايز بتاعته. عايز أعمل الويتس بتاعته اللي هو أغير العرض الطول. الروتيشن نفسه إن أنا أغيره، طبعا الروتيشن من هنا وممكن كمان إن أنا أعمله من هنا. واجي ادي الروتيشن، وادي مثلا السكيل بتاعه ان انا اقدر ازوده او اقلله. في هنا بقى حاجه اسمها لوك اسبكت ريشيو، ان انا لو تلاحظوا ان انا كل حاجه بغيرها ملهاش دعوه بالتانيه ممكن تتغير. لكن لو عملت، لو افترضنا ان انا في ابعاد مش عايزه ان هي تتغير اعمل لوك. يعني ايه لوك؟ لما اجي انا اغير حاجه هيعمل لي يحافظ على بقيه النسب، يتغير الباقي كله معاه مش حاجه واحده بس. يعني لو غيرت على كده غيرت على حاجه كل ده هيتغير معاه. زي لو لاحظنا الهايت اهو اتغير مع الويتس واتغير مع السكيل. لو انا عملت السكيل هتغير معاه ايه بقيه النسب اللي هي موجوده. وتشيل اللوك تقدر ان انت تغير كل حاجه لوحدها. والبوزيشن بتاعتها ادي مثلا نغير البوزيشن بتاعته المكان بتاعه.
ده بالنسبة له. وادي التكست بوكس اللي احنا برضه احنا يمكن اتكلمنا عليها قبل كده، لو يبقى فوق أو تحت أو خلافه. وفي برضه اتكلمنا على resize shape to text والليفت مارجن اللي هو احنا الهامش، لو احنا عايزين نعمل هامش من الشمال أو من على اليمين أو من التوب أو من تحت. ده بالنسبة للسايز. في حاجة تانية اسمها الفيل. الفيل عندنا اهو. الفيل يا اما سوليد خط لون معين اللي انا عاوزه، واللون دوت برضو حسب الشفافية بتاعته. والجريدينت احنا اتكلمنا عليها اهو، لو افترضنا الخطوط اللي احنا عملناها قبل كده. والبيكتشر برضو انت ممكن تجيب صورة اهو، جايب اخر صورة احنا جايبينها، ممكن تجيب صورة تانية. ده بالنسبة مش للخط، احنا بنتكلم على البوكس اللي جوه الخط. ادي الصورة عملناها، وبرضه اونلاين لو احنا عايزين نبحث نجيب حاجة اونلاين. ودي برضه درجة الشفافية بتاعته. ولو احنا عايزين نعمل تكتشر بدل صورة، ان احنا برضه هنعمل كده، هنختار التكتشر اللي احنا عايزينه برضه بنفس المؤثرات اللي احنا عملناها قبل كده. بالنسبة كل ده بالنسبة للبيكتشر وتكتشر. في حاجة الباترن ادي برضه نختار اي باترن، ونختار الالوان اللي بتتحكم في الباترن نفسه. لو انا عايز الاحمر معاه ويبقى الاحمر والابيض، او الاحمر مثلا والاصفر. ده الفور جراوند وده الباك جراوند، يعني اللي هو اللونين اللي هو الامام والخلف. ده كده بالنسبة للفيل. في حاجة اسمها بالنسبة لللاين. خلي بس انه فيل دلوقتي ونشوف اللاين تأثيره. ادي في سوليد لاين ادي زي ما شايفين كده. طبعا نغير اللون اي لون، وطبعا درجة الشفافية بتاعته والويدث بتاعه. ونغير برضو ادي لو انا عايزه خطين، ولو انا عايزه كمان داش او نقط. وطبعا دي تأثيرات على اللي هو الباترن او الشكل اللي انا بختاره. وفي برضو الجريدينت نفس القضية، لو انا عايز اختار اصلا للاطار نفسه اعمل له كمان لونين، ممكن ان انا اعمل كده واقدر اتحكم فيها واغير فيها بالطريقة اللي احنا شايفينها ديت. وديت اللي هي برضو درجة الشفافية والى اخره، بقية اللي هي المؤثرات بتاعتها. ده بالنسبة للفيل واللاين. في اللي هو بنتكلم على الافكتس التأثيرات. احنا التأثيرات اللي فاتت اللي احنا عملناها كانت التأثيرات على التكست نفسه. المرة دي التأثيرات على البوكس ده كله. نرجع بس نعمل اللي هو اللاين، خلي نو لاين مثلا، والفيل نو فيل. ونخلي هنا نرجع نعمل ادي في مثلا الشادو. ادي الشادو مثلا افترضنا زي ما احنا شايفين هو بيعمل ظل. وممكن برضو نوضحها اكتر، بس نعمل هنا لللاين نخلي سوليد لاين زي ما احنا عاملينه، نختار بس كده عشان نبدأ نشوف ادي مؤثرات اللي هو الشادو. لو احنا كبرناه بس شوية ادي الشادو بره هنا. نرجع تاني للبوكس ادي الشادو اخترناه، ده الريفليكشن. ادي الشادو برضو ممكن نختار اللون اللي احنا عايزينه، ونقدر ان احنا نزود السايز زي ما احنا شايفين. بص بيظهر ازاي اهو. ادي السايز موجود، والبلير بتاعته اللي هو درجة الوضوح، والزاوية بتاعته نفس زي ما احنا شايفين، والمسافة كمان بينه وبين الشكل نفسه، ودرجة الشفافية بتاعته اهيت. ده بالنسبة للشادو. وفي الشادو الاوتر اللي هو اللي بره، وفي الشادو اللي هو الانر زي احنا شايفين جوه الشكل كده. برضه عشان نظهره شوية ادي اهو عشان بس يبان شوية. وادي لو هو بس من الداخل. لو احنا كده عملناه برضه نغير لونه لكده. لو احنا خليناه مثلا من المنظور ده كده، بص الشادو بقى طالع بره ازاي. نقدر اهو نغيره برضه الزاوية بتاعته والديستانس مسافته بينه وبين الشكل اللي احنا بنعمله. وهنا لو احنا عملنا نو شادو
نيجي بقى بعد كده في حاجة اسمها الريفليكشن أو الانعكاس. نختار هنا ادي الريفليكشن، مثلا لو اخترنا ده كده عمل لنا زي ما احنا شايفين كده انعكاس ليها. والانعكاس ده ممكن احنا نغير السايز بتاعه، وممكن نخليه برضو درجة الوضوح، ونخليه المسافة بينه وبين الشكل نفسه. ده الريفليكشن، احنا عملنا دي نو ريفليكشن. وفي اللي هو في الجلو برضو احنا بنتكلم على جلو للتكست اللي هو تكست بوكس كله. ادي اللي عمله لنا ادي مثلا زي ما احنا شايفين، برضو ده السايز ده درجة الشفافية بتاعته. برضو ممكن نختار لون تاني زي ما احنا شايفين. ده بالنسبة للجلو. برضو لو احنا عملنا كده نو جلو مبقاش فيه جلو. وفي السوفت ايدجز او الحروف، احنا قلنا دي هتبان في الاشكال. لو احنا عملنا مثلا هنا نو سوفت ايدجز، لو احنا عملنا 1 بوينت وجينا شفنا الشكل بتاعها، بص الحواف بتاعته بتتعمل ازاي. طبعا احنا لو كبرنا بس كده شوية، ادي السايز، ادي بص درجتها زي ما احنا شايفين. في كمان كل مادة البوينتس بدل ما تعملها من هنا ممكن تعملها ايه اصلا، تختارها من هنا على طول. ده السوفت ايدجز. وفي حاجة اسمها 3D فورماتس. 3D فورماتس برضو التوب ليفل اهوت، واحنا عملنا برضو بوتوم ليفل. لو احنا عملنا برضو الويدث بتاعته وهكذا، اللي هي الحاجات اللي فيها، وادي الدبس بتاعته نفسها، الكاونتر، ادي المؤثرات. احنا كبرنا بس كده شوية هتلاقي المؤثرات اللي احنا معمولة كتكست بوكس. وادي الماتيريالز بتاعته برضو لو اخترنا حاجة من ديت. في حاجة اسمها اللايتنينج برضو كان اتكلمنا عليها قبل كده. وفي اللي هو 3D روتيشن، ادي 3D روتيشن. ممكن هنا تختار الروتيشن اللي انت عايزه زي ما احنا شايفين، تختار كده. وممكن انت اصلا تجيبه من هنا، او تجيبه مثلا ادي الاكس والواي والزد. ادي الاكس عندك تقدر تغير فيها سواء من هنا او سواء من هنا، وادي الواي برضو تغير زي ما احنا شايفين كده، والزد تغير فيها زي ما انت عاوز. وممكن هنا في حاجة اسمها keep text flat، يعني انت لو دوست على keep text flat بوت هيرجع العنوان زي ما هو فلات، يبقى انت بتعمل المؤثرات التانية للبوكس بتاعه لكن التكست زي ما هو ما بيتغيرش. وطبعا لو دوست reset كل ده هيروح، كل التأثيرات اللي احنا عملناها. وبهنا هنقف هنا النهاردة إن شاء الله، ونكمل في فيديوهات لاحقة. ما تنسوش تدوسوا لايك وسبسكرايب. نتقابل بأمر الله. شكرا، والسلام عليكم ورحمة الله.